السلام عليكم الاخوة والاخوات، تحياتي لكم جميعا. جينا نصوروا لكم الفيديوهات. المهم هاد الفيديوهات هادو على حسب الكره، الدراري ديال المهم انا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا اينما كنتم. المهم جينا لهنا لجهة قرية بو محمد، ما بين قرية بو محمد ومولي بوشتا. يعني هنا الدراري منظمين واحد الدوري و28 فريق يعني في دوار الدهار. هاد 28 فريق منهم دابا هاد اللعابه هادو اللي كيلعبوا دابا. كاين الفريق الاول الاصفار، توني الاصفار هو من الزاوية مولاي بوشتا الخمار، والتوني الاخضر من القلوع. وتحياتي للجميع، مرحبا بكم جميعا اينما كنتم، وكنتمنى تكون مشاهده وفرجه ممتعة للغاية للجميع. كل عام كينظموا هنا دوري الخوت، والحمد لله الامور كتخرج على خير وبخير، وماني الفائز، كيلعبوا فقط على شكون يفوز. بالنسبة للدوري هذا اللي كيلعبوا عليه ربما كيوصل حتى لشي 2 المليون مثلا، على حسب شحال هما كيحسبوا مثلا كل فريق وشحال غادي يخلص. يعني الا كان 1000 درهم للفريق راه كتجي حتى 2 المليون بحال هكا حتى اكثر كانوا يديروا داكشي. المهم على حسب ها وكيلعبوا في التالي شكون اللي كيفوز وكيديها. وبصحة اي واحد فاز، اي فريق فاز بصحته، الف تحية له والف مبروك ان شاء الله باذن الله. نتمناو الامور تخرج غير على خير وبخير، لان بعض المرات كيوقعوا شوية ديال هذا، ولكن كيدخلوا هكا بيناتهم وكيصالحوهم عاود. تحياتي لكل فريق، تحياتي لكل فريق الخوت. الحمد لله هنا راه دائما كيجيو كيتلاقاو على يلعبوا وكيفرحوا بيناتهم وكيتلاقاو. قال الله عز وجل خلقناكم شعوب وقبائل لكي يتعارفوا. هذا هو المهم، المهم خلقناكم قبائل وشعوب لكي يتعارفوا. الحمد لله هما كل قبيلة كتجي وكل دوار كيجي وكيشاركوا هكا في هذا الدوري وكيلعبوه فرحانين وسعداء بيناتهم. الحمد لله. وينتهي الشوط الأول. السلام عليكم. شحال كي داير اخويا مزيان؟ شحال شكون نتوما اللي غالبين؟ مبروك مسعود لصحاب مولاي بوشتا 1-0، توفقوا على القلوع 1-0. هذا الشوط الأول الخوت. والناس راه كيجيو من كل دواوير لان عندهم هنا الفرق ديالهم. مبروك مسعود، الله غتكونوا ان شاء الله انتم الفائزين. هادو الدراري ديال مولاي بوشتا الزاوية. الناس راه كيجيو من كل بلاصة باش عاوتاني غادي كل نهار كيديروا 4 ديال واحد النظام هنا واعر ورائع للغاية، تنظيم واعر صراحة. يلا المهم غادي نقطع، وتحية للشباب الزاوية مولاي بوشتا. والقلع فين مشاو؟ القلع الفريق ديال القلع راهم لتحت الخوت، راه هبطوا لتحت. الحبيب هذا السي احمد البلاصون، مراقب بالبلاصون، واخا هو السي احمد. اهلا، تحياتي. اهلا اهلا اهلا، بخير. المقابلة حارقه كما العادة، كي كتشوف 1-0 بين الشباب مولاي بوشتا، لا الزاوية، الشباب الزاوية مولاي بوشتا محسوب على مولاي بوشتا، والقلوع حتى القلوع على مولاي بوشتا. تحياتي للقلوع وتحية للدراري ديال مولاي بوشتا، مرحبا بهم مساكن، اللي ربح شي بصحته. يلا الخوت غادي نقطعوا هاد الشوط الاول. حاول تصورني مع اللاعبين، سير عطينا التوقعات ديالك وكذا. يلا اللي راه اللي بغى يدخل يدير BBC فؤاد يدخل، لان نمشي للمدينة نحطهم كلهم. السلام عليكم. انا كنضحك معاه، راه ماشي هو هذا البلاصتون مع 20 ديالو، واخا راه كيجيو من دوار لدوار، ولكن قال لك لا شو اتيسالي فرحانين بيناتهم لان توفقوا ب1-0. والخوت راه تلقاو راسكم في BBC فؤاد في اليوتيوب او الفيسبوك ان شاء الله. اللي بغى يدخل في الفيسبوك على غتلقى BBC فؤاد ان شاء الله. راه حتى الدور الاخر كنت صورت 20 كلهم، الا كان عندكم الخبر صورتهم وحطيتهم. انا هو المدرب ديالهم العام اللي فات، خسرت في النهائي وجراو عليا. دابا غتكونوا من هذا شوف غتكونوا من الفائزين باذن الله عز وجل. يلا الخوت غنودعوكم على ما يبدا الشوط الثاني ان شاء الله باذن الله عز وجل. السلام عليكم.